الله الرحمن الرحيم. أيها السادة المشاهدون والمستمعون الكرام، نحن طلاب نظام التعليم للحفاظ بجامعة بيت النور نشكر معلمينا وإدارتنا الذين أتاحوا لنا فرصة لتعلم اللغة القرآن والسنة، وهي لغة الدين ولغة الجنة. بفضل الله تمكنا من إتقان المهارات الأربعة لهذه اللغة المباركة في فترة زمنية قصيرة لا تتجاوز 4 أشهر برفقة هنا زملائي الأعزاء. حافظ محمد طيب، هلا حدثنا كيف تعمل على تطوير هذه المهارات؟ شكرا جزيلا لتحسين مهارات المحادثة. نحن ملتزمون بتطبيق قواعد أساسية: الامتناع عن استخدام أي كلمة بغير العربية طالما نعلم المقابل لها بالعربية. إن تشجيع معلمينا لنا ودعم بيئة المعهد لهما تأثير كبير في تطوير قدراتنا على التحدث بالانطلاق. كانت هذه مداخلة زميلنا حافظ محمد طيب تحسين مهارات التحدث بالعربية. الآن ننتقل إلى المهارة الثانية من المهارات الأربعة، ألا وهي مهارة الكتابة والإنشاء. سأطلب من زميلي حافظ محمد حسان أن يشاركنا تجربته في تطوير هذه المهارة. أشكرك زميلي الكريم. بفضل الله معلومنا يدعمون على تدريبنا من خلال تكليفنا بكتابة موضوعات قصيرة، ولا سيما بكتابة يومياتنا وعن الإجازات وعن المدرسة وعن المدينة وعن ثم مواضيع وطنية وعالمية. هذا الأسلوب يساعدنا على تعزيز معرفتنا ورفع مستوى كتابتنا تدريجيا. كانت هذه كلمات زميلنا حافظ محمد حسان حول مهارة الكتابة. الآن ننتقل إلى المهارة الثالثة وهي القراءة. سأسأل زميلي حافظ محمد نجم الدين طلاب نظام التعليم للحفاظ مهاراتهم في القراءة. شكرا. القراءة تعتبر من أهم المهارات التي تساعد في زيادة المعرفة وتحسين السلاسل اللغوية. في مناهجنا ندرس نصوصا متنوعة مثل قصص النبيين والعربية للناشئين، بالإضافة إلى مجلات دوريات متنوعة. إن هذه التدريبات تعزز قدرتنا على القراءة بمهارة في فترة زمنية قصيرة. وأخيرا ننتقل إلى المهارة الرابعة وهي الاستماع. سأسأل زميلي حافظ محمد عامر كيف يتم تحسين مهارة الاستماع في هذا النظام؟ جزاك الله خيرا. الاستماع يعد عنصرا أساسيا في تعلم أي لغة. من خلال الاستماع نتمكن من تحسين النطق واكتساب التعبيرات الصحيحة. نحن نتدرب على الاستماع إلى قصص مثل جحا وبعض البرامج الكرتونية، وهو ما يساعدنا بشكل كبير في إتقان هذه المهارات. الحمد لله، يوفر نظام التعليم للحفاظ بجامعة بيت النور تدريبا شاملا على المهارات الأربعة في اللغة العربية، وبفضل الله يتمكن الطلاب من إتقان هذه المهارات في مدة قصيرة جدا. شكرا لكم أيها السادة المشاهدون والمستمعون، وإلى لقاء قريب جديد بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.